شو الفرق ما بين walking و hiking؟ walking هو المشي وهو بيكون بطيء على طرق مزفلتة أو مخصصة للمشاة وبدون معدات. كمان هو ما بيتطلب مجهود بدني كبير. فمثلاً فيني أقول I took a walk after dinner. I took a walk after dinner. أنا رحت اتمشيت من بعد العشاء. أما الهايكينج فهو الجري، فهو بيتطلب مجهود أكبر، بيكون بمحميات أو بغابات وبيتطلب بعض المعدات. example على hiking: Would you like to go hiking this Sunday؟ هل بتحب نروح بجري هذا الأحد؟ وعادة بالهايكينج بيرحلوا بجروبس وبيكون لمدة نهار كامل كنوع من أنواع الرياضات أو الهوايات. وهلأ خبرونا بالشات شو بتفضلوا أنتو، الووكينج أو الهايكينج؟